كيفاش قلتي؟ كتعجبني الحاجة تجيني مقاده مصاوبه، بلا ما نبقى نهضر ونخسر في الفرص ديالي ونخسر في الطاقة ديالي اوف ما وما كتعجبني. وقيلا ما كتعرفيش طيبي وقيلا. كنعرف نطيب c'est على حسب، خاص، فهمتي، خاص الراجل يكون راجل بصح. الا كنت غادي نوض وندخل الكوزينة ونوسخ يدي ونعجن ونقاد ونصاوب ونعاود، خاص يكونوا كيتهلا فيا بان مزيان. بحالاش مثلا؟ بحالاش هذا الراجل؟ بلاتي، بغيت نسولك بعدا قبل من هادشي، تقريبا انت وفاء شحال كتقام عليك راسك في الشهر؟ اه، دابا هضرنا في الصح. شحال كتقام عليا؟ ما بين، شوف، ما بين مازوت وما بين خرجات وما بين نمشي للصالون وما بين يعني نتقاد complet، نقدر نقول لك واحد 1000 د الاورو، 1000 د الاورو. يعني درت لك هكا، قللت لك واحد شويه، ولكن نقول 1000 د الاورو بحكم انه حتى برشلونة غاليه. يعني هذه مليون ديالاش؟ ديال هذه مليون ديالي غير بوحدي، هذه مليون غير كتمشي هكا في الشهر. ما كان ضروري خصني نحطها. هي شنو فيها؟ ضروري نقول لك شنو فيها؟ ضروري ندخل في détail؟ باش نعرفوا. شوف، فيها الشفار، فيها الحجبان، فيها soin visage لوجهي، فيها ضفاري، فيها شعري، فيها الليزر ال corps ديالي، فيها الكريمات. بلاتي بلاتي، على الليزر كل شهر، ماشي ديال ديما؟ هي مني كتبدا راه هي هذيك، واخا كتكملو خصك واحد العام كل مرة دير واحد ال sessions. اه اوكي. اما مني كتبداه minimum خصك في الاول تحط واحد 2000 د الاورو، وكيدار كل 40 يوم تقريبا، كل شهر. هاكا. زيد عليها الماكله. كيعجبني انني انا normalement كنعجبني انني ناكل في الدار ونطيب في الدار، ولكن حتى يعني كنتريني، متبعة واحد ال diet، ولكن ضروري خصني هذيك جوج مرات في السيمانة نخرج ناكل برا. خصني ضروري هكا مرة مرة جاتني الوقت مزيار كناكل على برا. حوايجي عاوتاني، كيعجبني عاوتاني اللباس، كل مرة نشري talon جديد، كل مرة نشري كسوه جديده. اللي لبستها هاد ال week-end هادي ما كنلبسهاش ال week-end الجاي. كنحاول نعطي لراسي هذيك انه مادامي كنضرب تماره كنفيق في الصباح وخصني ندير وهذا الشيء هذا كامل كنديرو انا بوحدي، alors صافي كنقول ما كاين مشكل، نعيش حياتي. ولكن دابا انت كتخسري على راسك مليون في الشهر، اذا الخلاص ديالك واقيلا اكثر من مليون. اكيد. هاكا، ايوا كتستاهلي، زعما كتستاهلي. الا كنتي خدمتي وضربتي تماره وصلتي لواحد المستوى وكتخلصي مزيان، تستاهل نخسر على راسي، ماشي مشكل. ولكن باش تقولي لي راجلي خصو يحط لي مليون في الشهر، راه ما يمكنش. واذا خصني نخدم. دابا الا ما خلاكش تخدمي خصو يعطيك مليون. ولا ما كانش قاد عليها غير بلاش. وعلاش اذا؟ انا ما عرفتش، نقدر نكون غلطه، نقدر ماشي هذا هو الفهم اللي مزيان. الوحدة خصها تتنازل وخصها صافي دير النية وتزوج. نقدر نكون انا غلطه، ولكن انا كنمشي بواحد المبدا في الحياه: مادامي انا عايشه بحال هكا وانا خدامه على راسي وانا غير بوحدي و tranquille وما كاين حتى شي واحد كيبرزطني، ما كاين حتى شي واحد كيقول لي خصني نطيب له الماكله، ما كاين حتى شي واحد كيتسناني جاي زوينين، الله يحفظك، الله جاي من يحفظك. الخدمه، خص يلقى الدار نقيه، خص شكراً يلقى حوايج الزوينين. نقيين، خص يلقى الماكلة موجوده. مادام انا كي مضطرة انني ندير هاد الشيء هذا كامل، alors خص الواحد الثاني يتهلا فيا. ها من حقك. الاخوان، من حق، بلاتي نسولوا les commentaires، من حقها ولا ماشي من حقها؟ بلاتي نشوفوا الجمهور، هاد الكلام اللي قالت واش من حقها ولا ماشي من حقها؟ بلاتي نشوفوا الناس اش غتقول. بلاتي بلاتي. سمير قال لك لا ماشي من حقها، لا. فريد لا. ميمي قالت لك اه من حقها. هاكاك. طنجاوي قال لك لا. فاطمة oui. بلاتي. يقدر يكون كيف ما قلت لك، يقدر يكون المبدا ديالي خاطئ. انا ما كنعطيش لراسي الصح 100%. يقدر يكون بصح خصني نكون انا هذيك المراة المطيعه اللي كتنازل، ولكن. انا عاوتاني كنقول ما وصلت لهاد ال niveau هادي وما بنيت شخصية وما قريت وما تعبوا عليا والديا وفهمتي. انا الاب ديالي انا عاوتاني كبره في واحد العائلة اللي الاب ديالي كان كلشي كيعطيه ليا، اش ما خاصني لبس يعطيني. انت انا حسيت بك كابره كابره مفشه. ماشي مفشه هذيك 100%، ولكن ما تخصيناش يعني مني، ولكن كان فهمتي مفشه بين قوسين انه خصني نكون كنقرا، خصني نكون بنت كتسمع الهضره، خصني نكون يعني شايفين عائلتي انني انا ماشية في هذيك الطريق اللي هما عاجباهم. هاكا. من جهة وهما كيرضيوني من جهة اخرى، انه ما مخصوصاش، انه كان التليفون الاخر عندي، الكتوبه الزوينين عندي، مع انه كابره في عائلة ماشي لاباس عليها، كان بابا خدام تا هو غير ب salaire وكبرنا به كاملين، ولكن الحمد لله كان الرزق. السلام عليكم. هبط انت. اييه. Alors كبرت في واحد ال niveau اللي مني انا كملت القراية وقريت وخدمت وكملت على هذاك الشيء، ما كنشوفش انه علاش خصني نتنازل، علاش خصني نقبل بما قل مني. وما نعرف، يقدر نقبل بما قل مني وربي يسهل عليا ونشوف واحد. ها هو جاك الراجل، ها هو جاك الراجل، ها هو جاك الراجل في اسبانيا. السلام عليكم. السلام عليكم. قلت لها ها هو جاك الراجل في اسبانيا. دير الكاميرا خويا ديك. ديك عنده ما عجبتنيش. الو. ما عجبتني. هبط اخويا هبط. ديك بحال اللي كيجرك بغا يدير لك شي حاجه. والله الا تبارك الله عليك الفقي، والله الا. هذيك ما عجبتني. لا راه كاينه الهضرة دابا، شوف الحوار كاين هادشي كيتقرا، راه كتفهموا، حنا قرينا هادشي. مالك مستور، بغيتها تقول لي بغيتها، باينة من هضرتك. واخا يعني انتيا كما قلتي هذا الراجل خصو يكون لاباس عليه، هذا على قد ماشي لاباس عليه، لا ماشي لاباس عليه، يقدر انني كيف ما قلت لك نتزوج به ماشي فقير ولكن على قد الحال، ومن بعد يسهل عليه الله، ندخل عليه بقدام الربح ويسهل عليه الله باش نقدر نتعاونوا مع بعضياتنا. ولكن المهم انه هذاك الانسان يكون يعني عارف اشنو باغي، عنده طموح، يكون مرجل. يعني مادامك انت شايفني انه انا انسانه ناجحة في الحياة، ما فيهاش حتى شي مشكل الا تعاوننا وانا خدمت وانت خدمتي وبنينا واحد المستقبل اللي زوين. ولكن ما تنساش انه المراة مني كتخدم بزاف د الحوايج كينقصوا في الدار. مادامك انت ما قادرش توفر هذيك الراحة د المراة 100% انها تجلس في الدار، كذلك خصك تقبل انه من بعد راه غتكون محروم من شي حوايج الا المراة خرجت للزنقه تخرج تخدم عفوا. يعني اي حاجة عندها الجانب الزوين ديالها والجانب الخايب ديالها، وخصنا نتقبلوا اي حاجة. بطبيعة الحال، بطبيعة الحال. واخا السيدة مهتمة بشي راجل هنا في اوروبا يكون ما بين 25 عام و 35 عام، اللي مهتم بها يكتب في commentaire مهتم، نطلعوا شي واحد هنا مهتم بها. بلاتي نشوفوا هاد لا رضا باقي صغيرة صاحبي انت، بغينا شي راجل ما بين 25 عام. بلاتي نشوفوا هاد السيد والد اخويا ديركم privé. مهتم. طلع اخويا. السلام عليكم. هذا طلع وهبط. فيهم كيحشموا. بلاتي نشوفوا شي واحد اخر هنا مهتم بهاد السيدة ما بين 25 عام. طلع اخويا سيمو. بلاتي. تعطي السوه في بلاتي. اسبانيا. بلاتي. هادي. بلاتي اخويا، بلاتي نطلعوا واحد prince هنايا، واحد prince. الله اكبر، ويلي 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 ويلي، جاني سبع. الناس الزوينين خويا، الله يكبر بك خويا العزيز، الله يحفظك، تحياتي خويا. الناس الزوينين، الله اجي طلع انس اجي، الله يكبر بك الناس الزوينين، تحياتي. اخ راهم ما يجمعوش راهو هاد الليلة. السلام عليكم. الو حمار هبط. بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا. بلاتي الكابتن خالد، بلاتي نشوفوا هذا. السلام عليكم. هبط. هادو كاع اللي كيديروا هذيك هاد الشيء، كاع اللي كيتصوروا بديك الشكاره ديال الزماكريه، ما تبقاش تطلع. هذاك راه خاص هو اللي يتزوج به. شي كاع اللي كيدير ديك الشكاره هنا ديال الزماكريه، راه هو خاص اللي يتزوج به. راه ما هش حتى راسو، قاعد يهز مرا بمصروفه. خاص راجل يكون حرش دغري ديال الزمان، اللي قادر يهز المراة ويزيد بها لقدام. طلع لي انا هاد القشاوش ديال عيشوره، ارى لي شي راك راجل. عاجبنا فيهم الفقيه. وخص يكون راجل معقول. بلاتي نشوفوا شي واحد اخر. بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا. بلاتي، يلا اللي مهتم بهذا السيد يكتب مهتم. بلاتي نشوفوا هذا السيد. وليد اخويا، بغيت نطلعك ولكن دير privé. دير privé، اش داير privé؟ ما عرفت. واخا، اللي مهتم، شحال قلت يكون في عمره؟ حتى ما بين 25 عام حتى ل 35. واخا، نشوفوا هذا السيد هذا. السلام عليكم، الو. وعليكم السلام ورحمة الله. هبط هبط اخويا هبط. بلاتي نشوفوا هذا السيد هذا. طلع اخويا، هبط، انت باغي تيري فيا. الو. السلام عليكم. دير الكاميرا اخويا. مرحبا. فين هو ساكن اخويا؟ ساكن في المانيا اخويا. نقص داكشي، نقص داكشي هذاك، نقص داكشي. بلاتي، ايوا. شحال هو الضو ديالك؟ لا، ديال الفقيه لا. تعرفك شلح. اش سماك الله؟ سميتو محمد. شحال في عمرك؟ 29 عام. تعطينا قبل الوفاء، ياك؟ اييه، ان شاء الله الا كتاب. قاد عليها؟ قد عليها، الا قد عليا هي. واخا، لا خدام زعما؟ والحمد لله. قول لي شحال في عمرك انت؟ 29 عام. 29 عام، العمر كله ان شاء الله، الله يبارك في العمر. الله يحفظك وانت خير. قول لي، الوالدين في الحياه؟ الحمد لله، باقين في الحياه. معاك في المانيا؟ لا، هما باقين في المغرب. في المغرب. كتشوفهم؟ كتصير الرحم ديالهم؟ ضروري، الوالدين هما كلشي في الحياه. راضين عليك؟ الحمد لله على كل حال. كتواصل معاهم مرة مرة في ويسترن يونيون؟ ديما. ويستير؟ اه، في ويسترن يونيون، ضروري، كل شهر ضروري. مزيان، برافو عليك، الله يعينك، برافو عليك. قول لي اشنو الخدمة ديالك اخويا؟ انا خدام في barkeeper، سميتو بال barman. بارمان؟ اه. كتسربي الشراب؟ هادشي اللي عطا الله. انت كتشرب؟ لا، عمرني شربت. كتكمي؟ لا. كتحشش؟ لا. مزيان، واخا. قول لي نتايا محافظ على الصلاة ديالك؟ الحمد لله على كل حال، ديما. يلا هضر مع السيده، هضري مع السيد، تفضلي. شو المشكل هو خدمته ما انا وبنته ما خدمتهاش. يا c'est normal، انت خاصك ما تخدميهاش حيت انت اصلا بنت. لا، لانه الخدامي د الرجال كاينين كثر، يعني الراجل كاينه خدمة تماره اكثر. oui vrai، متفق يعني معاك. البنت تقدر تلجا، تقول بما انه هذه ماشي فيها تماره بزاف، عادي ما كاين مشكل نديرها، واخا فيها هذيك القضية ديال انه كتسربي الشراب، ولكن بحال سربيتيه بحال شربتيه، يعني ما كاينش الفرق. ولكن راه الارزاق بيد الله، هنا فين كنجيبوا الرزيق ديالنا و شنو نقول لك، حيت انت هضري مع السيد، اش من كيسخي الخمر ولا ما كيسخيش، هضري مع السيد. تعرفي واحد الحاجة راه الخدمة يقدر يبدلها، ما الخدمة غيعيش فيها كامل. راه داكشي اللي بغيت ندير ليها دابا، خصك تعرفي واحد كتجيك الحاجة واحد هنا في الظروف ألمانيا. كتجيك واحد الظروف كتحتم عليك واحد القضيه، ولكن الانسان راه غيبدل، ما غيبقاش ديما فيها. vrai، حيتاش كاينه واحد القضية هنا في المانيا، فاش كتجي كتقرا واحد ال domaine، ما يمكنش une fois تكمل داك ال domaine direct تحول ولا دير شي domaine اخر، فهمتي؟ ضروري خصك واحد 3 سنين تخدم في داك ال domaine، ضروري باش يكون عندك الحق تبدلو، فهمتي دابا ال plan؟ واخا. شحال عندك انت هنا في اوروبا؟ انا دابا طالع في 6 سنين. اوكي، قريتي هنايا، يعني عارف اللغات هنا؟ آه. واخا، اذا دابا انا غادي نجي لعندك. ضروري. كاين فين نسكنو؟ كاينه الدار؟ والحمد لله على كل حال، كلشي كاين. يعني عندك دارك ديالك بوحدك، ما ساكنش مع الناس؟ ساكن غير بوحدي. واخا الدار شحال عندك فيها من مترو؟ ما عرفتش، فيها جوج بيوتا، تواليت، كوزينه، also ال Wohnung. متسعه شويه. الحمد لله. كاين شحال من بيت كاين؟ جوج. مزيانه، بخير، مزيانه مزيانه مزيانه. واخا. وبالنسبة لك انت شنو هما الشروط ديالك؟ والشروط ديالي كيف ما قالت هي، المراة خصها تجلس في الدار، ما بغيتش مراتي انا تخدم ولا حاجه، ودير الفولار ديالها، الزيف ديالها، ايوا هادشي اللي كاين. شنو هما الشروط ديالك؟ قلت لك المراة خصها، ما بغيتش انا مراتي تكون خدامه، تجلس في الدار كيف ما قالت هي. ودير الزيف ديالها، هذا هو. اه. ودير الفولار. ديال الفولار. المهم تستر راسها وصافي. هاكاك. آي. هاكاك. و انت شنو هما الشروط ديالك اللي غتشرطي عليه؟ وانا الشروط ديالي صافي باينين، مادام هو ما لا. باغينيش. ما باينينش، خصهم يسمعوهم هو واش قابل عليهم ولا لا. واخا، مادام اذا انت كتقول ما باغينيش نخدم، ياك؟ اذا انت قاد بيا، اي حاجة طلبتها ما غاديش تبدا ليا لا تسناي كدا، ما كاينش كدا هادي. يا باش تعرف، يا باش ماشي تعرف، قبل ما تتزوج بهاد السيدة راه خص تعرف هاد القضيه، راه سمعتيها قبيله، كتخسر على راسها مليون في الشهر. ماشي نقول لها انا، ولكن كاينين شي حوايج اللي ماشي هما ضروريين في الحياه، فهمتيني؟ خاصنا نسبقوا شي حوايج اللي هما اصلا حنا محتاجينهم في الحياة ديالنا، عاد نمشيو ديك الحوايج اللي هما الا شاط لينا شي حاجه. الحمد لله راه كاين الخير، الحمد لله على كل حال، الارزاق بيد الله. كل واحد كيجيب رزقه، ولكن باش اننا نخسروا فلوس ديالنا ولا الرزق ديالنا في شي حوايج اللي هما ماشي هما مهمين في الحياه، راه اسمحي لي هذا الشيء واحد شوية ما ماشي حتى تما، ولا لا الفقيه؟ وبحال دابا داكشي اللي قالت كله مهم، الشفار، العكر. اش اللي لقيتي بغيت نقول لك، هي شوف، هي الاسراف هي ان الواحد غير يقدر يصرف. مصبوغين بالحمر، هادشي كاع مزيان، كيدي الواقع ديالو. عرفتي شنو؟ شكون واضحين، ما شكون واضحين، ماشي زعما. عرفتي هي 1000 اورو غير في والو، راه داك الشيء راه صراحة اصلا انت اصلا لا، ماشي في يعني ما والو. محتاجاش انك تمشي للصالون. دابا بغيت نسولك، كاين واحد النوع ديال الرجال اللي كيقول لك و ما عرفت هو اصلا ما كيتهلاش في المراة وباغي يشوف مرته في شي ويشوفها في شي حله زوينه، وانت هذيك اللي كتشوفها في الزنقة زوينه، راه كتهلا في راسها، راه كتخسر على راسها مليون في الشهر، 2 المليون في الشهر، غير رجليها كتخسر عليهم قيامه ديال الفلوس. لا وتجي يوريك الرجالات. وتجي انت في العشية. هاد 1000 د الاورو في الشهر راه à part هذوك الشيء اللي خسرت كبير، بحال مثلا سناني، بحال مثلا وجهي كان كينوض فيا هذاك الحب الشباب القوي القاصح. عشان مشيت لعند الاطباء، راه كل طبيب كان minimum كياخذ مني واحد 300 د الاورو، 400 د الاورو minimum كان كياخذ. يعني هذا الشيء هذا كامل كتخسروا البنت على راسها باش يجي الواحد من بعد يقول لك لا راه ماشي ضروري خصني انا نخسر باش نتيا تكوني مزيان. خليني نخدم، ما باغيكش. في تيك توك وتجي نتايا رجلي وتخشى حداها، راه حرام، وفي الاخر تقول لك مالها خانتني. اويلي، وانت ما بغيتيش تفهم راسك. الانسان يتنقى كيما انت باغي المراة نقيه، انت انا خصني نتنقى. وكاين اللي كيقول لك انا راجل، انا واخا نكون انا راجل، لا خويا، الرجولة ما كتعنيش الخنز، الرجولة بوحدها والنقا بوحدو. انسان يتنقى، عندك شي زغب تحت باطك حيدو، عندك شي زغب في العانة ديالك حيدو، تقاد. نسلم عليك. غسل رجليك، نقي ضفارك، نقي راسك. انتم باغي العيالات نقيات ونقي راسك. انا باغي المراة تبيض المناطق الحساسة وتحدير اللازر وتبيض ما شاء وتضيق وما عرفت شنو هو، وانت يا زرق بحال ديك الشرنه، ضفارك كحلين خانزين مسخين بكثرة ما كتخمل نيفك، كل ضفار كله خنونه، ما يمكنش. وتجي تخشى حداها وتقول لها حبي بويسه. لا ما سير لهي، الله ينعل بوك، ما تبوسنيش. سنانك صفرين، ما تنقي سنانك، ما تحك سنانك. الانسان قبل ما يبوس يدير واحد شوية ديال هذا ويدير وحك فمك عاد بوس. انت فمك خانز يومين، الضاله هنايا ديال الوسخ ديال الماكله، ما يمكنش. ولهذا هادشي هذا خص، راه هادشي هذا راه هو السبب الرئيسي في الطلاق. راه شحال من مرة كرهت راجلها بهادشي، وشحال من راجل كذلك كره مرته على قلة النظافه. كاينين شي عيالات خانزات معفونات. انا كيعجبني انا كيعجبني كيف ما انا دايره، خص هذاك الشخص اللي غادي يشارك معايا الحياة ديالي يكون داير كيف ما انا، نقيه، كنمشي للجيم، كنتهلا في راسي، كندير الرياضه، هكا كنبغي نكون الشخص ديالي، لانه اصلا حتى هو خصو يزيد يخليني نزعم على داك الشيء، يزيد يحببني في داك الشيء، لانه كنتهلاو غير في راسنا. بطبيعة الحال حتى الانسان تعتني بنظافه الجسم ديالو. ولكن هذا الشيء هذا خصو الفلوس، التهليه خصها الفلوس، تكون نقي، تشري هذاك الشيء اللي لازم عليك باش تنقى خصو الفلوس، تمشي تريني خصو الفلوس، تاكل مزيان وتاكل صحي خصو الفلوس. هذا الشيء هذا كامل لازم ليها، ولكن خصو له الفلوس. والله يا شوف، انا نقولها لك نيشان، الراجل بغيتي ترتاح خاصك الفلوس باش المراة تكون تاهي مرتاح، خاصك الفلوس باش نكونوا واضحين. كاين اللي كيقول لك الفلوس وماشي هما لا، الفلوس هما الحياه، الفلوس هما الحياه. الا ما عندكش الفلوس ما غاديش تمتع بواحد المراة زوينه، ما هذيك المراة ما غتلبسش لك مزيان، ما غتشوفهاش في الدار بواحد الحلة زوينه، كل نهار تبان لك بزوينه، كل نهار تبدل لك style. ها هي مرة ب talon احمر، مرة بالصفر، مرة بخلخال ابيض، مرة بخلخال زرق، انتي مرة تبارك الله عليها شعرها صفر، مرة ابيض، تبارك الله خاسره، ما تتقنطش، تتحس براسك بحال كل نهار سميتو عليه. كتشوف امراة في حله جديده. هو طبيعة الحال راه الحلال هذا. اش بالك اسيدي؟ اصلا راه مزيان المراة راه اصلا. بلاتي، راه العريس بقى عا ساكت. العريس غير كيتصنت. لا، واش متفق على هذا الشيء ولا ما متفقش؟ لا، متفق على كل شيء من غير داك المليون ديال في الشهر، راه شوية بزاف قاصحة. كيف ما قلت لك كاينين شي حوايج اللي هما مهمين في الحياة ضروري الواحد يتهلا فيهم، حيت اصلا المراة هو واحد الطيل ديال الراجل، المراة بحال الراجل. مهم الا المراة نقية راه غيكون اصلا راه الراجل باش نقي. شوف، لا، الا بغيتي تعرف واش الراجل راجل vraiment راجل، شوف مرته. راه داكشي اللي بغيت نقول لك حتى انا، ولكن ماشي انه الواحد الا كيعطي واحد يجبد واحد 1000 اورو كيعطيها المراة يقول لها هاكي سيري تهلاي في راسك وهذا، راه داكشي راه ماشي انه كيعني باللي هو راه راجل راجل راجل. ولكن راه انا 1000 الاورو مني قلت فيها 1000 الاورو راه داخل فيها حوايج اللي اكيد مني غادي نكون معاكم مني غادي نتزوج ما غاديش يكونوا، بحال مثلا المازوط، بحال مثلا الماكلة راه غناكل مع بعضياتنا، بزاف د الحوايج اللي هي غادي. دابا 1000 اورو راه ما فيها المصاريف ديالها كاملة، المازوط، الماكله، وهذا الشيء اللي غديرو نتايا، فهمتي؟ اما مثلا الا بقات في الماكياج وبقات في داك الشيء الاخر، لا، الماكياج شحال مثلا غيكون كاع؟ اصلا راه ضروري منه. شحال مثلا غيكون كاع في الشهر؟ واحد 400 اورو. بحال هكاك 400 350. مزيانه. شي عادي. بحال اما المصاريف الاخرى هذيك راه جاري بها العمل، هذيك راه يومية، هذيك ضروري منها يوميا. شنو هما اليومية؟ بحال الماكلة، بحال المازوط، بحال الضو والماء. بحال دابا شوف. لا. بحال دابا المازوط والماكله راه هو اللي غيتكلف بهم ماشي انت. اما مسالة ديال اللي كيخصك انت تقريبا شحال غيكون مثلا؟ ما بين 350 400. ايوا من غير داكشي ديال ما المازوط غتفوتهاش. والماكلة. عاوتاني واحد الحاجة اخرى عاوتاني انا اللي انا كتعجبني، ما عرفتش واش لازم منها ضروري الواحد يديرها ولا ما يديرهاش، ولكن انا كيعجبني البر بالوالدين ويبقاو والديا ديما مفكريني، وديما كيعجبني مرة في الشهر حتى هما نتفكرهم ونتهلا فيهم كيف ما تهلاو فيا ووصلوني داكشي اللي انا بغيته، ضروري هادي منها. ما فهمتش. عندي المصروف حتى ديال الوالدية، مرة في الشهر كنرسل الوالدية. يعني قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من استطاع منكم الباءة فليتزوج. فليتزوج. ايوا. فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج، ومن لم يستطع فعليه بالصوم فإنه له بوجاء. الصوم مع راسك، أعطيها الصيام. هادشي اللي بان ليا. أما القضية ولا دخل فيها الوالدين. صراحة صعيبة شويه. لهلا يزوج شي باكور. وضروري، والوالدين حتى هما ضروري، خص الواحد مرة مرة كيف ما هو على مال هاد كيفكر الوالدين والديه. محسوبين عليه هو. ايوا داك الشيء اللي بغيت نقول لها. راه باك امك هذوك، على مال هو راه هو يلا يتكافى مع والديه، يصرف على والديك، يصرف على والديه، يعطيك انت ما تصرفي. واش ديه ريشي oui زوينة. انا قلت يعني هاد القضية هذه حتى هي داخله في المصروف الشهري ديالي. هذه ما متفقش معاك. انا ما عرفتش ما اش نقول لك، اش غادي نقول لك، اش بان لك اخويا، قابل ولا ما قابل؟ قابل كلشي من غير هاد الاخرى اللي قالت شوية صعيبه. واخا واحد السؤال اخر، زعما شحال كتصيفطي ديما la famille ديالك؟ لا انا يعني ولي شوف انا عندي بابا الله يخليه لي، يعني بصحته خدام، ما خاصنا حتى شي خير، غير انا ماما كيعجبني هكا مرة في الشهر نتهلا فيها، تشري شي حاجة عاجباها، تشري شي جليليبه 40 اورو، 50 اورو، 30 اورو خاصاها رسلها ليها. علاش لا؟ 30 اورو شنو ماشي مشكل، ندوزوها. امتى 30 اورو انت كل شهر ولا كل شهر؟ انا سحاب لي واش درت لهم شي شهرية ديال واحد 500 حتى 600 اورو، فهمتي؟ لا لا لا، شوف الحمد لله باقي ما وصلناش، باقي بابا حي، باقي بصحته، باقي خدام، باقي ما وصلناش، باقي ما اضطريتش انني نصرف على والديا الصح بالصح، ولكن هي دابا قالت لك هذاك le geste، le geste. صافي هو صافي، انا سحاب لي واش شي حاجة من المهم كيف ما قلت. نخاف على le geste يولي le geste يولي ديما. Oui. هي ماشي ما غاديش نقول لك ديما، ولكن الا وقعت شي حاجة اللي grave وبابا وقعت له شي حاجة واضطريت انني يعني نوقف مع والديا وندير عليهم، راه غادي نخدم، هذيك باينه، هذيك اكيده. الا كانت انني مضطرة انني نخدم راني غادي نخدم باش نوقف مع والديا، علاش لا؟ ولكن ما خصناش اننا نتفقوا حيتاش قلت لك انا خصك تجلسي في الدار ويوقع المشكل. حنا ما بغيناش، ما كنتمناوش انه توقع شي حاجة اللي خايبة، ويجي واحد النهار تقولي لي لا راه الوالد ما بقاش خدام، راه بغيت انا نمشي نخدم، وهذا الشيء اللي راه ما لا. نقدروا نوصلوا لحل، ما عرفتش، هي مني اصلا ملي كتكون العشرة وملي كيكون صافي الواحد وصل لك خصها تبقى ديما ما غتخدميش، يعني ما غتخدميش، ما غاديش يجي شي نهار وتقول لي لا وراه خاصني نمشي نخدم كيفاش هادي ولا هادي. ما فكها لي انت، نبقي هاد الحيرة هادي اللي كنكونوا بها بين انه راه حنا خدامين وعايشين مزيان وعايشين امورنا مرتاحين، ما مضطر يعني ما مضطراش انني باش ناخذ هذيك 100 اورو ولا ناخذ هذيك 200 اورو خصني نبقى نشرح ون expliquer ونقول باش نخرج انا هذيك المصروف ديالي في الشهر، خصني نبقى نعطي ونعطي ونعطي، مع انه انا بوحدي مع راسي كنعطي غير الفرص اقل من داك الفرص اللي كنعطي مع الراجل ومرتاحه à l'aise، وبين انه الواحد خصو يتزوج يكمل دينه. واحد الحيرة بين هاد جوج، بين هاد الحياة المختلفات، واحد الحيرة بيناتهم. انا بغيت غير نسولك، انت ملي كنتي مزوجه قبل كيفاش كان المصروف ديالك، كيفاش كنتي كتعيشي؟ انا كنت خدامه، انا دائما ما عمرني بس من الخدمة. هاكاك يعني بقيتي خدامه. خدامه، انا اصلا جبتو كان خصني ضروري نبقى خدامه، اصلا هو دخلته في الخدمة. OK. يعني انا بالنسبة ليا خلي الزمر تخدم. وهي هادي ورا هادشي راه غالي بزاف. ولكن راه دابا واخا نقولوا باللي راه ماشي مشكل تخدمي، ولكن راه المشكل عاوتاني ديال اللغة. لا شوف انا ما عنديش اشكالية في داك الشيء، فهمتي؟ ما اللغة نقدر نتعلم، ناخذ الانجليزية اكثر لانه الانجليزية internationale، نقدر نمشي بها راسي. واحد الحاجة بعدا في المانيا، الا ما عندكش الالمانية ما غاديش تخدميش. هادشي راه والله الالمانية زعما تجينا صعيبة، حنا الالمانية ما لا سهلة. شوف غتاخذ واحد الدريه قارية، ماشي زعما راه تبارك الله راه تمشي دغيا الطيارة. الحمد لله حنا كاملين قاريين الفقيه. اييه قلت لك ماشي تهضر زعما لا انت لا هي انسان اللي تيكون شنو قريتي؟ شنو القراية ديالك؟ شنو قريتي وشنو غادي يكون التخصص ديالك؟ كملتها وعاد قلبتها للشي ديال ال gastronomie، درت سميتو، درت. تكوين في المغرب، وعاد طلعت لهنايا وعاد قريت اللغة وعاد طلعت ودرت عاوتاني تكوين هنايا وتخرجت وخدمت. ومن هنايا للقدام شنو غادي تكون الخدمة ديالك؟ تقدر تكون الخدمة ديالك؟ انا كنقول ان شاء الله الا كتاب نكمل في داك ال domaine اللي قريت في المغرب، غير هو خاصني كيف ما قلت لك خاصني هاد 3 سنين ندوزها نخدمها، ضروري خاصني نخدمها في هاد ال domaine اللي مدوز فيها تكوين ومن بعد صافي، ما يعني كيف ما نتايا الخدمة راه ضروري ماشي تحكم مشكل. عليك الخدمة تدوز راه من كلشي واحد المرحلة باش تقصح لمرحلة اخرى، راه حتى انا الظروف حتى هي كتحكم عليا انني ندوز من واحد المرحلة باش نقصح لمرحلة اخرى. alors كيف ما انا كنشوف انه متقبله العيوب ديالك، راه حتى انت خصك تقبل ماشي العيوب، ولكن انه الانسان كيكون ماشي على واحد الحاجة مولفها، صعيبة شي شوية ينحرف عليها ولا ما يبقاش يديرها ولا يولف راسو على حاجة اخرى. يعني شوف انا شحال ديال التضحيات غادي ندير، يعني غادي نجي لعندك وغادي نبدل البلاد وغادي نبدل اللغة وغنبعد على عائلتي، كنت انا اصلا عندي عائلتي هنا في اسبانيا، غنبعد، كل شهر راني عندهم. وشوف هاد التضحيات هادو كاملين غادي نديرهم باش غدا نطلب منك 200 اورو تقول لي يا سيري انت مصاريفك غاليين. لا، حرام. انت حرام. سبقتي دابا العيب. حرام، لا. ولا صحيح، تفاءلوا الخير تجدوا، انت دابا راه وحنا ما قلنا حتى شي كلمة د العيب، بالعكس نديروا النية ونمشيو بما يرضي الله. خصك تعطي واحد الحاجه، انه قلتي لي دابا لا راه درت معاك باش نجي لعندك، راه ديك حاجة ضرورية منها، ضروريه، علاش اصلا انا ما غاديش لا، ماشي ضرورية منها، نقدر نتسنى زهري حتى نلقى شي واحد هنا وصافي. هذيك عاوتاني ما نعرف، ممكن. فهمتي؟ دائما كيكون واحد الاختيار، دائما الانسان وشوف، هو الكتاب راه كيكتبوا عليك الله، ولكن دائما عندنا الاختيار. هو باش تكون واحد القضية باش نكونوا واضحين، راه الا سلط عليك ربي الزين غتكرفص، هو غتكرفص، ولكن غادي تعيش الحياة ديالك فيما يرام. علاش ما تكرفش هي؟ ويلي، ايوا لا تكرفصات هي عاد دير تبزازل، تعصبني انا كاع، اش هاد المصيبات؟ راه هذا الشيء اللي كنا كنهضروا عليه من قبيله، راه انا والدي اللي ولدوني وما بغاوش ليا التكرفيس، والدي اللي ولدوني وداروا ما في جهدهم، اكيد ما عطاونيش هذيك الحياة المثالية 100%، ضروري كنت مخصوصة من شي حاجة وضروري دزت انا في مراحل اللي كانوا صعاب في الحياه، ولكن والدي اللي ولدوني وما كرفصونيش وبغاوني نعيش معززه مكرمة وقراوني باش ما نضطرش انني نتقبل واحد الراجل على قبل انه راه موكلني ومشربني. alors علاش انا غادي نمشي عند واحد الانسان غير لانه غادي يوكلني وغادي يشربني وخصني نصبر عليه بجميع العيوب ديالو كيف ما هو، انا خصني نتقبلو، خصني نصرطو كيف ما هو، وهو خصو ما يتقبل مني شي حاجه. خصني نكون المطيعه اللي كتسمع الهضره، اللي ما كتردش الكلام، اللي ما كتغوتش. ودابا ولاو كيقولوا لا، صوت المراة عوره، يقولوا صوت المراة عوره، لا ما خصش الصوت ديالك يتسمع، خصني نلبس على الكانه ديالك، خصني ندير الزيف، هادشي هذا كامل خصني نمشي عليه باش في الاخر عاد من الفوق نبقى في المشاكل، عاد من الفوق نبقى في العذاب النفسي. لا حرام حرام، لا حرام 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 حرام. البقية كيعطيني لا وصراحة والله يتني ما نهار كبير. لا اقسم بالله، ما بصراحة هي بصراحة تنازلت بزاف د الحوايج وانت ما غادي تنازل حتى حاجة، انت بنتي لي قاصح مع راسك. ماشي قاصح، ولكن انه واحد المرة الا كانت في الذمة ديالي راه من ضروري اصلا هادشي انا ماشي انا اللي قلتو، ضروري خصك ديري الزيف اول حاجة، وما عندكش الحق اصلا تخدمي. غندير الزيف على من نفسي انا، ماشي حيتاش انت قلتيها ليا. لا شوف، قلتيها ليا. هو شوف، لا بلاتي بلاتي بلاتي، هو شوف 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 شوف، انت راك قاري القران وعارف. شوف عبلاتي عبلاتي، باش تقول لها شوف، باش تقول لها ضروري دير الزيف، ماشي ضروري دير الزيف. شوف ما تنهضرش لك على، ما كنهضرش في الشرع ما كنهضرش فيه دابا، كنهضر باش تقول لها ضروري دير الزيف. هنا وليتي كتبزز على واحد الحاجة، سيدي ربي كاع، شوف سيدي ربي كاع في القران اش قالنا في القران؟ لكم دينكم ولي دين. ربي ما بززش علينا، ربي قال لك ترى بغيتي تشرك شرك. ربي ما غير هو باش تقول ضروري ديري الزيف. لا لا، شي ما نوصلوش لهذوك المواصل، ما نوصلوش لهذوك المواصل. ولكن انا الا كنت غادي ندير الزيف راه شي حاجة اللي ملزمة عليا وضروري خصني نديرها مني لنفسي، خصني انا نكون مقتنعة انني ندير الزيف وغادي نديرو لربي، ما غاديش نديرو لك انت. هذاك الشيء اللي قلت لك حتى انا، برافو. ولكن حتى انا من واحد الناحية ما وغديري نقدرش نشوف والزيف أنا غديري مراتي. عن اقتناع، ماشي غديريه حيت قدامه ومنين يدور هو ديري الوعاوع، راه فرق. راه نقدر ندير الزيف ونولي نصلي وما نعرف شنو ونولي انسانه مدينة 100%، ولكن يقدر يوقع الخلاف ونطالقوا ونرجع كيف ما كنت، نحيد الزيف، نحيد داك الشيء كنت كنديرو لك، باش كنديرو اللي خلقني. نديرو اللي اقسم خلقني. بالله العلي العظيم الا شفناهم كنا كنعيشوا حداهم وشفناهم كانوا بزيفهم وبكل شيء، وفي الاخر بيناش حيدوا الزيف وخرجوا ليها طاي طاي. علاش؟ لان الدريه ما دارتش الزيف عن اقتناع، ما دارتوش لانه مقتنعة، دارتو لانه خايفة من باها ولا خايفة من خوها ولا، وفي الاخر خرجت ليها طاي طاي ولات كديرهم 16. ولهذا البنت راه ما كتحضاش، والبنت ما خصكش تفرض عليها، والمراة اللي غتكون مرتك خصك تخليها دير دوك الحوايج بالحب ديالها وديرهم لان هي احترماتك واحترمت الله تبارك وتعالى قبل كل شيء، باش نكونوا واضحين. اما باش تقولها ضروري ديري وتبغي تفرض فيها هذيك الترجليت ديالك، تبغي تبين حداها راجل، غتقول لك واخا انا غنديرو حبيبي ازماني، انا ندير لك الزيف، غندير لك الزيف، غتخليك تا تخرج تمشي تضرب واحد 8 9 الخدمة وتمشي تمشي تشقى من ميلك. حنا هادشي هذا ما ماشي تشقى من بغيناش، ميلك بالعكس. راسك. انا هادشي هذا ما درتوش حتى انا غير بوحدي، ما غاديش نديرو من بعد ما نربط انسان معايا، اكيد ما غاديش نادي هذاك الشخص اللي معايا. غير هو عاوتاني راه ماشي ما تشوفش، راه حنايا ولينا في واحد الزمن اللي ذكوري، ولينا في واحد وصلنا لواحد الزمن اللي ولا ذكوري بزاف. ولكن هادشي هذا ما كانش انه الذكر معصي من الخطا اكثر من الانثى، يعني الانثى هي اللي كتخطا والانثى لا هي لا اللي لا، هو ليها شوف، هو الحرام. وصلنا اليوم الراجل كيقول لك المراة هي كل شيء، السبب ديال كل شيء، وهذا غلط. هي فعلا كما قلتي مجتمع ذكوري كنعيشوا فيه بامتياز. دابا خصك تعرف واحد القضية، هي المراة دابا اليوم بالعكس انا نتقى الله المراة فيكم بلاتي، ونتقى المراة الله دابا فيا. مثلا هاد المراة مثلا تقدر مثلا هاد المراة تفسد مثلا او تزني مثلا، كنوليو نشوفوا فيها بعاهره ونقولوا عليها باغية وما مزيان. ولكن انسان الراجل لا فسد، لا راجل، تبقى راجل، لا راجل تيبقى كيقول انا راجل، فهمتي؟ مازال ما بغيناش ندخلوا بانه راه الزينة لا على المراة لا على الراجل، بحال بحال. مرأة زانية كالرجل الزاني عند ربي بحال بحال. لا حنا كنبقاو نتهربوا علاش؟ باش هاد الراجل اللي فسد برجليه وبيديه، وهاد المرأة لا، وياها تغلط نهار تغلط ما تبقى تزوج، كلشي يسبها، كلشي يعيرها، المجتمع يضغط عليها، ما تخدمش، فيما مشات يضايقوا عليها. لا ما يمكنش، ما يمكنش يا صاحبي. ولينا في زمن ذكوري، غير الذكر هو اللي يعيش، غير هو اللي عنده الحق انه يخطا، غير هو اللي عنده الحق انه هذا يدير ظلم كلشي. في حق المرأة، ظلم في حق المرأة. على هاد المرأة ما تقدرش تغلط، على انت يا قرصونك غير ينزل، وعلى هاد المرأة مالها ما تغلطش، حتى هي غتغلط. الإنسان طبيعة على الغلط، كل بني آدم خطأ وخير الخطائين توابون. راه سيدي ربي كاع وكيقبل التوبة، وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات، والبشر ما يعفوش عليه، ما يمكنش. وتشدها وتحطها في واحد الزاوية وتبقى تعطيها هي الفاغله هي الباغية العاضيه، لا ما يمكنش، ما يمكنش. راه هذيك المراة غلطات، اياه غلطات وما خصهاش ديرها، حرام دير ذاك الغلط وتزعزع عرش الرحمن وكذا، لكنه راه في الاول وفي الاخر كتبقى بحال ذاك الراجل اللي زدنا. ولكن ماشي غنضغطوا عليها حتى نردوا منها عاهره pro max، حتى تولي من عاهره غلطات، من واحد ماشي عاهره، من انسانه غلطات وفسدات مع واحد الى عاهره professionnelle، تولي تتبيع عرضها لان المجتمع هو اللي ضغط عليها. وكاينين بزاف ديال البنات ولاو كيبيعوا لحمهم، بدات بحال هكا، مسكينه غلطات مع شي واحد او هرب لعب لها شي واحد على عقلها وغلطات، كلشي ضغط عليها، امها ضغطت عليها، وعائلتها ضغط عليها، المجتمع ضغط عليها، فيما شاتها العاهره راه الباغية راه العاهره، وهي تقول لهم انا غنخرج لها طاي طاي، ياك عا هاد السويهلات هما نحطهم لهم، يلا بسم الله يلا. ياك عيرتوني حيت تبزنيت مرة، انا غنزني 10 ونزني 100. لا، هنا في كاينه الحكمة كتغيب. ولكن شنو هو لا. الزواج؟ كتغيب لا. الزواج هو انه فاش المراة كدير شي حاجة اللي ما مزياناش، من حقي انني نقول لها ما ديريش هذه ولا هذه وهذه وهذه، وحتى انا الا درت شي حاجة ماشي هي هذيك من حقها تنصحني. هذا هو الزواج، ماشي انه انا نشوف المراة ديالي كدير شي حاجة اللي ما مزياناش وندرق عليها نقول صافي غير حيد هذيك، راه ما غاديش يقبلها شي واحد. وضروري، شوف، ضروري غادي نتقى فيك الله وغادي يتقى فيا الله، هي هذه الشيء هذا لابد منه. كيفاش زعما تكون حنا اصلا ما كندخلوش، ما داخلينش لواحد الملعب ديال ال boxe، راه داخلين العلاقه، راه خصك تحترمني وخصني نحترمك، خصك تقدرني وخصني نقدرك، خصك تشوف شنو هما الحوايج اللي انت كراجل عندك الحق انك تعاتبني فيهم، وشي حوايج اللي راه بيني وبين اللي خلقني ولا بيني وبين نفسي. انه كاينين شي حوايج عاوتاني ماشي كيف ما قلنا، راه كيف ما انت نتايا ما معصيش على الخطا، راه حتى انا ما معصياش على الخطا، راه خاصك تعطيني باش انا نكمل. الا نقص من جهتك راه غادي نقص حتى من جهتي، ماشي نتايا غادي تبغي تاخذ هذيك الحياة ديال انك تعيش الحياة العزوبيه وتعيش حياة الزواج في نفس الوقت، وانا خصني نعيش غير حياة الزواج وبس. عزيز عليا حياة الزوجية اللي حتى ما مكتملاش، حتى الحياة الزوجية ما عطيهاش ليا 100%. واخا، بالنسبة للصداق، نهضروا في الصداق، شحال طالبه في الصداق ديالك؟ اي نو، انا هذيك كلمة الصداق صراحة ما كتعجبنيش، ماشي ما كتعجبنيش، كنشوف اللي شايف هو انه انا مستاهله، فهمتي، بما قدر الله، ولا كاع شي تصافيره تكون زوينه، ولا شي grand cadeau، يدير ليا شي cadeau اللي زوين، ولا ماشي بالضبط يعطيها ليا فلوس ولا يعطيني شي حاجة ما يتقبلهاش العقل. لا، الفلوس خصهم يعطيوك الصداق ديالك، خصهم يعطيوك، هذا شرع الله، ضروري خصو يعطيك الصداق ديالك. شحال تقريبا في الصداق ديالك؟ شحال تقريبا انت، شحال تقريبا ناوي تعطي لمرتك؟ شحال انت كتشوف انه انا نستاهل؟ ها يا ربي. ما غاديش نقول ليها اصلا، هي اللي خصها تقول شحال، ما نقدرش نقول لك ها شنو. لا، انت غتقول لي تقريبا شحال كتشوف بان هاد السيدة واخا. بالنسبة شحال عطاك الاول؟ شحال خديتي من سميتو؟ و عطاني 1000 الاورو الصراحه، وغير حيتاش ضروري خصو يعطيني شي حاجه. اما في سميتو حنا كنا دايرينها بحسبه اخرى، يعني كنا دايرين حنا حسبه اخرى. الزواج ديالي الاول اصلا تبنى على ما عرفتش، ما كناخذوش على expérience صراحه، لانه تبنى على شي حاجة الزربه وشي حاجة صافي خيرنا ما يديه غيرنا، ويلاه بسم الله وصافي راه العائلة ودرت شي حاجة بعيني مغمضه، فهمتي. اما دابا لا، دابا كيختلف، دابا باغا نتزوج، نعرف الشخص، نتزوج به عن حب، يكون باغيني ونكون باغاه، وهو يشوف شحال انا مستاهلة ويعطيني وصافي. اش بان لك اولدي؟ ما نقدرش نقول لها انا. لا. هي. المهم حنا ماشي مشكل، انت هاد السيدة باغيها؟ ان شاء الله الا كتب الله. عجباتك؟ اه. اشنو عجبك فيها؟ ايه. يعني ارتحيتي ليها؟ اي، السيدة قارية واعية عارفه اش كتقول. بلاتي بلاتي، هو ما جاوبش على السؤال، انت كملتي من عندك البقية. اشنو عجبك فيا؟ هاكاك. لا ما تضحكش، ما تضحكش، لا ما تضحكش، الضحك ما كاينش هنايا. انا ما كدير بحال les commentaires، ما خصكش تضحك. والله الا كنشوف كنبقي وكنضحك بالله. واخا، لا قول لي يعني انت شنو اللي خلاك تعزل هاد البنت؟ وكيف ما قلت لك، باينة دريه نقية وقاريه وعارفه شنو كتقول، حيت الواحد كيف ما قلتي، الواحد اللي قاري ما غاديش تلقى معاه المشكل، كتلقى المشكل معاه غير اللي مقحط وما كيعرف والو. فعلا. المهم الى غير ذلك. وعاوتاني حاجة اخرى، خصني نهضر مع والديا، خص فهمتي العائلات يتعرفوا على بعضياتهم وشوف واش هذاك الشيء، فهمتي، ضروري. انا بالنسبة ليا نختار العائلة ديال الراجل قبل ما نختار الراجل، صراحة الله. نشوف العائلة ديالو، غنعرفو هو كيفاش داير، لانه طبيعي. قبل ولا بعدو ملي غيوقعوا النقاشات وملي غادي يوقعوا الاغلاط وسوء التفاهم، العائلة هي اللي غادي ترد المياه لمجاريها، ما غاديش تكون هذيك العائلة اللي كتزيد تشتت. طبيعي. Alors نهضر مع دابا انت والديا. قلتي لي والدي كاينين هنا في اوروبا، كاينين هنا في اسبانيا عندك تما، والديا كاينين في المغرب. ضروري الهضره، ضروري غادي يكون هذاك التحاكك، ضروري غادي يكونوا الاعياد، غادي ننزلوا للمغرب، غنتلاقاو، غادي ضروري من غادي يكون هذاك التعارف اللي غادي يكون قوي بزاف، لانه راه واخا ما غاديش نكونوا قراب من بعضياتنا في سميتو، في هذا الوقت هذا راه ولاو التليفونات، ولاو بزاف د الحوايج. Alors نهضر مع والديا عاوتاني، لانه حتى الوالدين شي حاجة مهمة بالنسبة لي. بالنسبة لينا كلنا والدين هما كلشي في الحياه. ولا هذيك الساعة كان انا بحكم انا ما عرفتش نتايا شكون اللي عندكم في الدار كيهضر، ولكن انا كيهضر بابا، يقدر بابا يهضر مع باباك وشوف. دابا انت في داركم شكون اللي حاكم، باك ولا امك؟ على حسب صراحة، انا كنشوف ما كنشوف حتى شي واحد حاكم والله. كنشوف مني بابا كيشوف راه خصو يدير خدمته راه كينوض يديرها، ومني ماما كتشوف راه خصها دير خدمتها راه كتنوض ديرها. ما عمرني شفت والديا كيتخاصموا، ما عمرني شفتهم كيتضاربوا، ما عمرني شفتهم مشادين بالمعيور الخايب، ما عمرني شفت هادشي هذا كاع في العائلة ديالي. الحمد لله، هذا هو المهم، الاحترام هو اساس العلاقة. بحال كيف ما انا كبروني والديا بغيت نكبر وليداتي واحسن ان شاء الله. مزيان. واش غادي نقول لكم، انسان يتواصل وكما قلتي تواصلوا الوالدين، هادو هما المهمين الوالدين، واللي قالوها الوالدين هي الاولى. الا كان طابع الوالدين الانسان يتوكل على الله. انا بالي السيد الله يعمرها دار، وتنتي الله يعمرها دار، يعني صراحة انسان انا نقي. صراحة قدرت تقول ارتاحيت له، كيبان واخا هكاك ولد درويش، ويقدر الواحد يهضر ويتحاور معاه، كيهضر وكيعطي الفرصة للشخص الاخر انه يهضر، وهذا الشيء هذا مهم بزاف صراحة. لا انا بالي انسان هذا انسان واخا هكا كيتفهم، صراحة ما هادشي اللي بان ليا. وانت كيبقى الراي ديالك للاخير ديالك، واش انت ارتحيتي لي ولا لا؟ انا ارتحيت ليه، غير خص الوالدين يتفاهموا مع بعضياتهم وصافي. لا انا ارتحيت الصراحة. vrai ما يمكنش نديرو direct واحد الحاجة فق فق فق، حتى واحد ما عارفش، الوالدين ما عارفينش، وهذه راه ما يمكنش. والمهم اختي ديري لي abonner، نجيب واحد الشجرة. دير لها حتى abonner. دير فين مشيتي؟ هاني انا غير التليفون اللي غيبقى لي يوصل. ايوا حتى التليفون يوصل. دابا جبتيها حتى نهار العرس، وراك على درتي لها abonner ياك؟ وركت على التليفون درت لها abonner. هو صافي، هو صافي، هو ضحكت بان درس العقل. والمهم هضروا تواصلوا، الله يدير لكم اللي فيها الخير. الله يحفظك. امين، وشكرا لك بزاف. شكرا لكم جميعا، شكرا، تشرفت بكم، الله يسخر لكم الامور. يا ربي. امين، فرصة سعيدة، مع السلامة. سلام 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 سلام.